سمعت قصة عن الشيخ الجيلاني رضي الله تعالى عنه ومكيدة الشيطان حينما ظهر له. يقول الشيطان للشيخ سيد عبد القادر الجيلاني رضي الله تعالى عنه: قد أحللت لك المحرمات، فهل تذكرها لنا حتى يستفيد المشاهدين من سماعها، وماذا نستفيد من هذه القصة؟ إن شاء الله سأحاول إن شاء الله. هذه القصة منقولة كما ذكرتم أنتم ما شاء الله، قصة جميلة ما شاء الله في التثبت وفي الطاعة، وهذا امتحان وابتلاء من الله سبحانه وتعالى. في هذه القصة يعني يدرك الشخص مدى علمه ومدى صلته بالله سبحانه وتعالى. يعني ما مدى صلته؟ هل صلته بالله سبحانه وتعالى قوية أم ضعيفة؟ كما ذكرتم قد أحللت لك المحرمات. وردت هذه القصة في كتاب بهجة الأسرار ومعدن الأنوار، حيث ينقل هذه القصة ابن الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، يقول: سمعت والدي يقول: خرجت في بعض السياحة إلى البر، عندما خرجت ومكثت أياما لا أجد ماء، فاشتد بي العطش فأظلتني سحابة ونزل علي منه شيئا. يعني بعد ما أظلته السحابة نزل منها شيء، يعني مثل الماء يشبه الندى. فأظلتني سحابة ونزل علي منها شيء يشبه الندى، فترويت به، ثم رأيت نورا أضاء به الأفق، وبدت لي صورة، ونوديت منها: يا عبد القادر أنا ربك، وقد أحللت لك المحرمات. أو قال: ما حرمت على غيرك، أي ما حرمته على غيرك أحللته عليك. الله أكبر. فانظر ماذا قال الشيخ عبد القادر الجيلاني رضي الله عنه، انظر إلى هذا الامتحان، انظر إلى هذا الابتلاء من الله سبحانه وتعالى. ماذا رد عليه الشيخ عبد القادر الجيلاني؟ يقول: فقلت: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، اخسأ يا لعين. قال لهذا الشيطان: فإذا ذلك النور ظلام، فإذا تلك الصورة دخان. ثم خاطبه الشيطان. ماذا قال له؟ قال له: يا عبد القادر لقد نجوت مني بعلمك. هذه حيلة ثانية. نعم، انظر الفائدة، فائدة العلم، انظر إلى فائدة العلم. الشيطان يقول له: لقد نجوت مني بعلمك، ولقد أضللت بمثل هذه الواقعة 70 من أهل الطريق. يعني انظر، قد أضلل 70 من أهل العلم، 70 من أولياء الله سبحانه، فأنت نجوت مني بهذه الطريقة بحكم ربك. فقلت: لربي والفضل والمنة. يقول الشيخ عبد القادر الجيلاني: لربي الفضل والمنة. قال: فقيل له، يعني سئل الشيخ عبد القادر الجيلاني: كيف علمت أنه شيطان؟ يعني كيف علمت أن هذا الذي يخاطبك هو شيطان؟ قال: بقوله: وقد أحللت لك المحرمات. كيف الله سبحانه وتعالى يحرم على جميع خلقه، على جميع عباده، ويحللها عليه، يحرم هذه المنكرات على جميع الكون ويحللها لي. فعصم الله سبحانه وتعالى هذا العالم من فتنة الشيطان بما وهبه الله سبحانه وتعالى من العلم بشرعه، وأن الله سبحانه وتعالى لا يحل لأحد شيئا ويحرمه على جميع الكون. وهكذا في كل زمان لا يثبت أمام الفتن إلا العلماء الراسخون الذين اختارهم الله سبحانه وتعالى. هكذا هي محاولات، أو هذه هي محاولات الشيطان لإغواء الإنسان دائما، لأنه يريد أن يأخذ معه، ليس لوحده، يريد أن يأخذ معه جميع الكون، يريد أن يأخذ الناس معه إلى النار. فلنحذر أيها الأحبة، فلنحذر من مكايد الشيطان، ولنحتط منها بالتسلح بالعلم النافع. يعني بالعلم النافع نستطيع أن نحتاط وأن نحفظ أنفسنا من مكائد الشيطان، وأن نعتمد ونتوكل على الله سبحانه وتعالى في جميع أمورنا وجميع أحوالنا. أضرب لكم مثل، يعني مثل السارق لا يدخل إلا بيوت الأثرياء، السارق لا يدخل إلا بيوت الأثرياء والأغنياء.
فمثله الشيطان لا يدخل ولا يوسوس إلا على قلوب أهل الإيمان. يعني انظر إلى الشيطان، لا يدخل إلا قلوب الأتقياء الأصفياء، لا يدخل إلا قلوبهم. وكلما ازداد الإيمان تزداد الوسائس، يزداد الشيطان أيضا يوسوس له.